Maintenant, on va commencer la partie اللي عندها علاقة بالميكروسكوب. ولكن avant d'entamer هاد sur cet appareil, il faut savoir que أول حاجة باش نديرو la visualisation ديال les cellules, il faut utiliser un appareil. Pourquoi? Parce que le pouvoir de résolution ديال l'homme il est limité. يعني كيوصل لواحد le niveau qui correspond environ 0,2 mm. كتبوها بعدا. Le pouvoir de résolution de l'homme correspond à combien? Correspond à 0,2 mm. Donc environ 200 micromètres. D'accord? Lorsque je dis pouvoir de résolution, ça veut dire la distance minimale qui permet de distinguer deux points l'un de l'autre. يعني مثلا انا la distance comprise entre مثلا هاد البلاصه و le téléphone. كاينه واحد la distance يعني نقدر نشوف لو تليفون، ولكن باغ اكزومبل انا مثلا لا قربت حتى واحد الحاجه بزاف راه ما نقدرش نبقى نشوف فيها كاع. صافي هذيك لا ديستونس يعني كومبريز غير نفون ديباسي نوصل ليها صافي ما كيبقى يبان لينا والو، كيبان لك غير الضبابه. D'accord? Donc c'est la distance comprise entre deux points l'un de l'autre. يعني هذيك la distance minimale اصغر distance. Donc d'après les notions اللي عارفين بان la cellule le diamètre ديالها كاع شحال كيوصل، يعني لا طاي ديالها تقدر توصل تقريبا تقدر تكون inférieure plus ou moins à 50 micromètres. Donc environ 0,05 mm. شوفوا هاد لا فالور كومباريزون افيك سيت فالور، يعني راه كاينه واحد لا ديستونس طويله بزاف، يعني صعيب باش تشوفها. ساشون ان مثلا لا سيلول هي دو 0,05 وانا بغيت نشوفها واخا نقربها على جهدي كاع ما غتبانش ليا. دونك il faut utiliser واحد لاباغاي اللي كتسمى الميكروسكوب. داكوغ؟ عقلوا ليا على لو بوفوار دو ريزولوسيون ديال لوم، توجور كيكون راه ليميتي، يعني ما كيديباسيش واحد la valeur qui correspond à 200 micromètres. Alors, la cellule, راه شوف la taille ديالها qui correspond à 50 micromètres. Donc, راه كاينه واحد la différence. Donc, هذه d'une partie. Donc, maintenant, on va entamer quoi? On va entamer les différents types des microscopes. Comme vous savez, ou déjà قريتوهم, كاينين deux types de microscopes. كاين le microscope optique, d'accord? Ou كاين le microscope électronique. D'accord? Donc la différence entre optique et électronique, هذا كيعتمد على ايش؟ كيعتمد على les rayons lumineux. يعني كيعتمد على la lumière. d'accord؟ هذا كيعتمد على ايش؟ كيعتمد على les faisceaux, bien les faisceaux d'électrons. Donc il faut savoir la différence entre les deux. كيفاش؟ خاصكم تعرفوا بان لو بوفوار دو ريزولوسيون يعني لا ديستونس اللي يقدر يشوفها كل اباغي من هاد لي دو ميكروسكوب هي راه سو ديفير اوتوماتيكمون. علاش؟ حيت هاد الاوبتيك راه كيعتمد غير على لي غيون لومينو، ولكن هذا كيعتمد على لي فيسو ديليكترون. كومون سا؟ يعني عندنا علاقه بلا لونتي كون يوتيليز، بحال مثلا هاد لا لونتي اللي كتكون في الميكروسكوب اوبتيك كتعتمد على دي لونتي دو تيب دو فير غير من الزاج. D'accord? Alors, هذا les lentilles اللي كيستعمل des lentilles ayant des anneaux magnétiques. D'accord? Donc, راه كاينه واحد la différence concernant les outils qu'on utilise dans chaque microscope. هاي وحده. ثاني حاجه لو بوفوار دو ريزولوسيون اللي نقدروا نشوفوا به واحد لا ستركتور كيف ما كانت، هذا يقدر يوصل شحال 0,2 ميكرومتر، وهذا يقدر يوصل 0,2 نانومتر. كاين واحد ديكالاج ما بيناتهم تقريبا، باش نمشي من هنا لهنا راه بحال كنضربها فوا 1000. كاينه واحد لا ديفيرونس. يعني هذا راه كيبين لك مثلا الا كانوا عندي واحد لي شونتيون بغيت نشوف مثلا واحد لا ستركتور مثلا بحال هاد ليبيتاليوم بوكال بغيت نشوفه في ميكروسكوب اوبتيك، كيفاش غيبان ليا؟ غيبان لي واحد لا ريبارتيسيون ديال لي سيلول دايرين ها كثار مثلا كل وحده فين كاينه بحال هكا. الوغ هذا كيفاش غتبان لي؟ غتبان لي اون سول افيك لي كونستيتيون ديالها، مثلا هنا هذا دايره هكا هذه هكا الى اخره. يعني غير اون سول نقدروا نتعمقوا فيها ونشوفوا لي زورغانيت كي لي كونستيتيو. سي كلير باش تعرفوا لا ديفيرونس. قبيلاش قلت لكم لا سيلول تقدر تكون لو بوفوار دو ريزولوسيون ديالها يقدر يكون انفيريور ا
50 ميكرومتر. وشوفوا هنايا لا فالور، يعني راه نقدروا نشوفوها سي كلير. دونك كولوم يقدر يوصل حتى 200 ميكرومتر، دونك تيغال 0.2 مليمتر، يعني بعيد بزاف. هذا ديال لوم كيكون بعيد كنلقاو فيه دي ديفيكولتي سي كلير. هذا سو كي كونسيرن لا ديفيرونس جلوبال. ولكن دابا بما انكم وليتو في لافاك، هاد الاوبتيك سي غار، يعني قليل غتستعملوه، هو اللي غتستعملوه في لي تي بي، حيت الالكترونيك راه خاصو يعني واحد الكوتي فينونسي تري غرون باش يلاه تقدروا تشوفوا لي ستركتور سيلولير. يعني هذا كيكون غير في لي غرون لابو، هذا هو اللي كنستعملوا به وكنخدموا به عادي في لا بيولوجي. بالنسبه للجيولوجي كتستعملوا لا لوب بينوكولير، ما كتكونش ميكروسكوب، كيتستعمل لا لوب بينوكولير. نحيد انا هاد القضيه ديال لا كومباريزون وخليوني مع الالكترونيك. الالكترونيك فيه بزاف لي تيب، كاينين 3. كاين ميكروسكوب الكترونيك ا ترانسميسيون، وكاين ابالاياج وكاين الثالث اللي كيتسمى ا كريبتو فراكتور. داكور، كريبتو فراكتور. تسمى ا كريو فراكتور. داكور، دونك شنو هي لا ديفيرونس اونتر لي 3 تيب؟ انا باش نسهلها عليكم، هذا كنسميو بحال هكا ام او تي، ميكروسكوب الكترونيك ا ترانسميسيون، ام او بي، وهذا ام او سي. La différence entre les trois. La transmission, elle permet de visualiser les structures qui sont à l'intérieur de la cellule. Elle permet de visualisation de l'ultrastructure de la cellule. هذاك الشيء اللي كاين لداخل كنشوفه هو العادي اللي كنعرفوه. سي كلير، هو العادي. Abalayage, il permet de quoi? Il permet de balayer le faisceau d'électrons, يعني اللي غتوقع لهم la réflexion par la suite في هذاك l'échantillon ديال la cellule باش يعطيني واحد لا فورم تري ديمونسيونيل. نعطيكم مثال، انا بغيت نشوف واحد لا ستركتور ديال واحد لورغانيت، ولكن هذاك لورغانيت ما كيبانش ليا مزيان، واخا يبان ليا هنا ولكن ما كيبانش بهذيك الطريقه اللي بغيت. اش كندير؟ بحال كنصيفط ليه واحد لا سوم ديال لي زيليكترون باش نشوفوا في البيسي بواحد لا فورم تري ديمونسيونيل 3 دي، يعني نشوفوا من هذا لو كوتي وهذاك. داكشي علاش بارفوا كتشوفوا لا ستركتور ديال لا دي ان كيبان لكم تري زونغولي دي زورغانيت بواحد لا فورم، يعني كتشوف كتكون عندك واحد لانيماسيون يعني 3 دي. هذيك هي يعني ليتود اللي خاصها تكون مزيانه باش يلاه تشوف واحد لا ستركتور كوم يلفو. دونك هذه كتعتمد على يعني لا فيزواليزاسيون à 3D. كتعتمد على لي زيليكترون بيان سور، ما كدير لهم لا ريفليكسيون باغ هذيك لا سيلول. هاد كريوفراكتور كنستعملوها من كنبغيو نسيباري واحد دو مومبران، حيت حنا عارفين بان لا مومبران سوا انترن سوا اكسترن اللي كونستيتيو دو دو بيكوش ليبيديك او بيان فوسفوليبيديك، فيهم دو كوش، الاولى الثانيه. انا خاصني نسيباريهم. اش خاصني ندير؟ خاصني نستعمل هاد لو تيب ديال الميكروسكوب الكترونيك، يعني كنحطوه في واحد type d'azote à une température qui est inférieure à 0 تقدر توصل حتى moins 190 environ. بحال كنكونجليوه مزيان ومن بعد كنقسموهم باغ واحد لو كوطو، يعني هذوك لي دو بيكوش ليبيديك كيوليو مونوكوش. كانوا عنده دو كوش، هنا كنسميو اش، وهنا كيكونوا دي بروتيين اللي كيديروا لنا لو ترونسبور الى اخره. حنا باش نسيباريهم واش خاصنا نديرو؟ خاصنا نكونجليوهم واحد لازوت، هذاك كيكون لازوت كي فواحد لا تمبيراتور كي انفيريور ا 180 تقريبا. داكور، اون فوا كيتكونجيلاو كنهزو واحد لو كوطو باش نسيباريهم، ومن بعد كنديرو لا سيباراسيون عادي. يعني هذه سو كي كونسيرن اش لي بيكوش فوسفو ليبيديك ديك. يعني سيدي من كتبغي تسيباري واحد لا مومبران خاصك تستعمل هاد لا تكنيك ديال لا كريو فراكتور باش يلاه تشوف هذيك لا ستركتور مومبرانير. داكور، هذا سو كي كونسير لا كريو فراكتور. هذه بالاياج قلنا 3 دي، وهذه للترا ستركتور دو لا سيلول اللي كنستعملوه عادي. هذا هو النورمال العادي اللي كنستعملوه. اوبتيك راه قلنا كنشوفوا فيه غير لا فورم ديال واحد لاسبي ديال واحد ليليمون كيف ما كان.
سي كلير. دونك هنايا ما سالينا لا بارتي اللي عندها علاقه بالميكروسكوب. كاينين دي كاركتيرستيك ديال كونسيرنون لا كاليتي ديال ليماج كيفاش خاصها تكون، كتعتمد على 3 كريتير. اول حاجه اللي نصبحوا حنا كندوي عليها هو لو بوفوار دو ريزوليوشن، خاصو يكون باين يعني لا ديستانس اونتر لو بروميير بوين اي لو دوزيام بوين، خاصهم يكونوا ديستانغابل. الثانيه خاصها تكون عندها علاقه خاصها تكون عندها علاقه بلو كونتراست، يعني لا densité plus fort, la densité plus faible, et finalement عندها علاقه بالغروسيسمون. الغروسيسمون يعني انا مثلا بغيت نشوف يعني اوبتيك قضيه سهله، واخا تبقى تفيزواليزي تقدر توصل لواحد لا سيلول ولكن ما تشوفش لي كونستيتيون ديالها، ولكن الكترونيك غتزومي بزاف راه غتوصل لهذيك لورغانيت وغتشوف لي كونستيتيون ديال لورغانيت à l'intérieur. سي كلير. بحال مثلا كلوروبلاست نقدروا نشوفوا هذوك لي ديسك انسي دو سويت لي تيلاكويد الى اخره الى اخره. دونك بقات لينا واحد لا بارتي ما درناهاش اللي عندها علاقه بلي تيب دو سيلول ديال لورغانيزم. كاينين لي سيلول اديبو، لي سيلول مسكولير، لي سيلول نيرفو الى اخره. كل وحده عندها واحد لا فونكسيون. سيلول نيرفوز راه هي اللي كدوز لينا لانفلو نيرفو، سيلول كاردياك عندها علاقه بلي باتمون دو كور انسي دو سويت انسي دو سويت. يعني كاينه واحد لا ديفيرونسياسيون، ولكن هادو كاملين سو سون دي سيلول، غير لا فونكسيون ديالهم سو ديفير. داكور. يعني حنا خدنا هادوك لي سيلول يعني من لي زونسيتر ديالنا، يعني خدناهم يعني سو سون دي كاركتير هيريديتير بقاو كيما هما. سيلول نيرفو ديما عندهم واحد لا فونكسيون ديال لا ترانسميسيون ديال لانفلو نيرفو انسي دو سويت انسي دو سويت. سي كلير. دونك هذا كونسير لا بروميير بارتي. لا دوزيام بارتي عندها علاقه بلي تيب ديال لا سيلول بروكاريوت و اوكاريوت، خاصنا نعرفوا لا ديفيرونس اونتر لي دو، ونبقاو غاديين اون باراليل جوسكا اتاندر لا ديرنيير بارتي اللي عندها علاقه جو بونس ديال لي ليزوزوم الى اخره. يعني غنبقاو نتعمقوا في لي كونستيتيون ديال لا سيلول. ميرسي بور فوتر اتونسيون و لا بروشين.